لينا يعقوب، كامل ادريس هسه رجع. احفظ الفيديو ده عندك. والليله يوم 5 ديسمبر، الليلة ده كامل ادريس اجرى مكالمة هاتفيه، كويس، كمان مكالمة هاتفيه معاه ذاتها مع لينا، وقال لها انها خلاص ترجع الخدمه. ها، بعد ما سحبوا منها الترخيص، الان خلاص اداه الضوء الاخضر. انت يا كامل، انت كان جنجويدي ولا كده خادم عديل للامارات دي؟ كده ورينا الحاصل شنو يا اخي. لينا دي ارادت تحدث فرقه في المجتمع السوداني. ها، يعني التقرير بتاعها طلعته ده خلاص، هو يعني شنو يعني؟ خلاص عنده مده زمنية وخلاص، يعني خلاص الشيء ده بينتهي ولا شنو؟ يعني الخيانة دي خيانه، ها، تاني تقدر ترجعها؟ وانا هنا مستغربين ليه اصلا قناة العدس دي ليوم الليلة قاعده. مستغربين من انه قناة العدس دي قاعدة ليوم الليلة ليه؟ انت تاني جايب لنا الانسانة دي عشان تاني ترجع لقناه العدس؟ يا اخي والله اقسم بالله كلام يحير. وطيب اختنا الشريفة دافعت عن السودان ودافعت عن الانسان السوداني اللي بموت ظلما وبيموت من اجل اطماع هو لا ناقة له فيها ولا جمل. يعني الانسان السوداني بس ذنبه عشان ربنا اوجده في ارض غنيه، بس ده ذنبه؟ ها، تيجي تشيلوها؟ انسانه شريفه دافعت عن السودان، دي رفعت راسنا وعبرت عما يجول في خاطر كل سوداني، تجي تشيلوها؟ يعني الشريف يمشي الشارع والخاين يجي المكاتب، مش؟